عسلامة. السلام. منين جيتنا؟ جيت من تونس العاصمة. مرحبا، علاش اخترت غار الملح؟ غار الملح خاطر فما البحر نتاعهم ما بين الجبل والبحر محلاه paradisiaque، il nous laisse voyager كنا في الكرايب. اما فما حاجات مشاكل توا. كيما شنو مثلا؟ par exemple هذا اللي عملوه توا، اللم ال terrain هذاك جديد ما عجبنيش بالله، خاطر نلم توا الوسخ الكل. ترى اللي في ال terrain ماهوش منظر وماهوش طيارة. لا، خاطر انا مش اول مرة نجي هون. كيفاش؟ في قزاز. تجرحتوا؟ نراوغوا بها. عندكمش فكرة غار الملح علاش سموها غار الملح؟ خاطرها البحر مال. البحر مال. سيدي علي المكي. خاطر فما ولي. ولي. باهي، باش نسألكم لهنا كيفاش تعديوا نهاركم لهنا؟ فما أنشطة ثقافية هوني، فماش مهرجانات، حفلات؟ حاجتنا بحاجة بارك. سمك. حاجتنا بحاجات يعني كيما نقولوا مجازانات وعطاره. grande surface. لا، مش حتى كيك، عطاره لنا وال pouvoir d'achat عالي برشا. منين تقضيوا انتم فطوركم ماكلتكم؟ بنزرت، تهبط من وتمشي العوز، يعني بعيدة باش الكياسات كيفاش تحسوا الكياس؟ الاكثرية هوني par exemple هوني الاكثرية تاع الكراهب مبلوكيه على خاطر النمل، كل مرة نبداو ندز عليهم. حتى يهدي كرهبه واحدة قبل غير ملح غير ملح. اوه. ثم بلديه تجي تنظف لهنا، اعواني نظف. هاي قدام صباح يخليو الناس يخليو ال poubelle نتاعهم هنا، ما غاديك فما حتى حد ما ينظف. ما فماش لهنا مهرجانات هكا حفلات؟ وسط البلاد. وسط البلاد شنو؟ مهرجان غير الملح. شنو فيه؟ مغنيين، غني مهرجانات يعني. البحر راكح مش راكح؟ بحر هكا. بحر. انت والمناخ الجوي. الحجر غادي مصر. قالوا هذوما les parasols. اي غاليين. وما تقعد الا ما تكون سومي ماكله، لازم ما تقعدش. دبوس الماء ب 2500، دبوس الماء ب 2500. 2500. فوق فلوريدا ب كذابه ياسر، يجيهم الاذاعات وكل يدورها ب 15 ال bungalow parasol ب 10000. بوك فلوريدا قبل شريته ب 1500. بوك فلوريدا ايه قبل. مثلا القهوة ب 2000. تلقى par exemple كابانات والله تجي في الليل حاجة باهيه زاده في هونية، تمشي في الليل تلقى القمره قدامك محلاها ورا البحر تلقاها محلاها، تاخذ كرسي من غاديك من cabane تقعد شيخ، مش لازم لا خلوني والله خلوني البارح قعدت مع واحد ياخذ على الرمل وكاها ولا يكري لا حتى. يعطيكم الصحة. باش مغرومين انتم هكا، عطوني شنو تكويره تكويره. انا ما بدكمش تكوروا. انا تو انا شوفوا الحالة حلال ذيك صار. وري وري. اغسل كسار اهو. قداش شنو قزازه؟ اي طيحني على الحجر طحت في ثم قزازه. كلمة هكا للدولة البلدية. عملوا لنا حوانت. السيد الويلي كذا. عملوا لنا حوانت وكوش. كان يعملوا Monoprix طيب مش يستغناو. وحاجات غاليين برشا. يعملوا كال اهم حاجة باش الناس الكل يشيخوا كل شيء ينظفوا البحر هونيه شوي ويرجعوها كما قبل، خاطر انا مش اول مرة. مسكين صاحبي ولا يبكي. حاسي الاولاد ان شاء الله لاباس ويعطيكم الصحة وان شاء الله ديما منورينا هكا، ومرحبا بكم في غار الملح سيدي علي المكي.